انا بقى عندي 700 متابع. ايه الرقم ده؟ ده بقى شغل كل الناس. انت بقى عندك قد ايه يا عمر دلوقتي؟ لا انا مش مهتم بالحوار ده، مفيش اي حد متابعني. هتندم على فكره. النضاره دي وقعت مني. طب هو بالنسبه للموبايل ايه؟ اعمى ما شفتوش؟ قصدك ايه يعني؟ ما قصديش حاجه. المهم خلاص هاتوا يلا نمشي. المهم ايه ده انا بقى عندي 2. انا ما توقعتش خالص ان الحوار يبقى سريع قوي كده وبكل سهوله كمان. دول زادوا بسرعه قوي. ازاي زادوا بسرعه كده؟ عامل ايه يا عمر؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ عمور اخبارك ايه؟ تمام. انت عامل ايه؟ انت بقى عمر اللي بيتكلموا عنك؟ ها؟ انا عمر. ايه في ايه؟ يا مالها الناس كلها عماله تبص لي كده ليه النهارده؟ هو في ايه اللي حصل؟ مره واحده يعني بقيت مشهور والناس كلها عرفتني؟ ده ازاي كده؟ ايه ده؟ ازاي زادوا فوق ال1000 شخص؟ الحوار ده كده وراه حاجه. عمر انت عرفت ايه اللي شارك كده؟ يا عم ده انا متجنن امبارح بسبب كده. طب خد الموبايل ده وانت هتفهم كل حاجه. يا نهار اسود، مين اللي نشر الفيديو ده؟